عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد، وهو الدرس السادس عشر. كيفية تركيب الجمل باستعمال الضمائر الشخصية، وقد قرأناها في الدروس السابقة، وأيضا الأفعال والأسماء. إذن الضمائر الشخصية سبق أن درستها في الدروس السابقة. يكفيكم الضغط على الرابط أسفل الفيديو وفي خانة الوصف أو في خانة الدردشة أو التعليق، خانة الدردشة أو التعليق. اضغطوا على الرابط وستجدون درس الضمائر الشخصية ودروس الأفعال ودرس الأسماء، أي باللغة الفرنسية كيفية، هي كومون، كيف أو كيفية comment faire des phrases en utilisant les pronoms personnels, les verbes et les noms. Comment تعني كيفية أو كيف. faire تعني أن تقوم بشيء، وأيضا تركيب، وتركيب تعني produire أو composer أو faire des phrases الجمل en utilisant les pronoms personnels, les verbes et les noms. إذا سأعلمكم كيفية تركيب الجمل. سأستعمل كلمات أخرى ولكن لا تهمنا، فقط يهمنا les pronoms personnels, les verbes, les noms. مثلا سأستعمل الفعل أو الverbe manger، يأكل، le verbe manger يعني يأكل. Maintenant je mange une pomme. Maintenant تعني الآن، je أنا، وهو pronom personnel، c'est un pronom personnel، أي هو من الضمائر الشخصية. سنقوم بتصريف الفعل manger إلى الحاضر، أي je mange هي أكل، je mange أكل، وهو تصريف الفعل manger إلى الحاضر. je mange، tu manges، il mange، nous mangeons، vous mangez، il mange. وقد ذكرت هذا في الدرس الثالث عشر، أي تصريف الأفعال المجموعة الأولى، وهي التي تنتهي ب ER. وسأمر إلى الاسم، هو une pomme، تفاحة، وقد درسته في الدروس السابقة. une pomme هو اسم نكرة، une pomme اسم نكرة، c'est un nom commun. إذن maintenant je mange une pomme. ما درسناه سابقا هي الكلمات التي تكون هذه الجملة je mange une pomme. ذكرنا الفعل وأيضا le pronom، وأيضا قلنا إذا كان الاسم مسبوق ب une و un و des فإنه نكرة، وإذا كان مسبوق ب le ولا و les فإنه اسم معرف، أي c'est un nom déterminé. وسأضعه في المثال القادم. إذا manger حذفنا ER ووضعنا E. مثلا إذا استعملنا هنا tu سنحذف ER للفعل. l'infinitif هذا سبق وذكرنا أن manger هو المصدر، manger هو المصدر. l'infinitif الفعل في المصدر، أي le verbe à l'infinitif. وهنا سنضيف S، نحذف ER هنا je mange. إذا أردنا أن نقول
أنا أكل je mange نحذف ER ونضيف E ولكن في tu نضيف ES كما سبق وذكرت لكم هنا في هذا الدرس. الدرس الثالث عشر قلنا نحذف ER ونضيف E في je و tu نضيف ES و il للمذكر نضيف E و elle للمؤنث نضيف E و nous نضيف ONS و vous نضيف EZ و il نضيف ENT للمذكر و elle نضيف ENT للمؤنث الجمع المؤنث. إذن الدروس هاتي أعيدها لمن التحق بنا مؤخرا سيجد الدروس في الرابط أسفل الفيديو. هناك رابط أسفل الفيديو في الوصف في خانة الوصف أو في خانة التعليق أو الدردشة فيكفيه أن يضغط عليه ليشاهد الفيديوهات السابقة. إذن قلنا maintenant الآن أي نحن نتكلم عن الحاضر le présent tu manges une pomme أو maintenant je mange une pomme tu manges une pomme أنت تأكل تفاحة il mange une pomme هو يأكل تفاحة. إذن سأمر إلى finir مثلا الفعل finir ينهي سأستعمل مثلا le pronom هو il و le nom هو le travail le nom déterminé le travail مثلا aujourd'hui il finit le travail aujourd'hui il finit le travail aujourd'hui اليوم il finit il هو قلنا il c'est un pronom personnel ضمير شخصي finit هو فعل مصرف إلى الحاضر وهو ينتمي إلى المجموعة الثانية finir هو فعل ينتمي إلى المجموعة الثانية لأنه ينتهي بإير وقد ذكرت هذا في الدرس الخامس عشر. قلنا إذا كانت الفعل ينتهي بإير وفي vous نقول ils sont مثلا nous ils sont vous issez il is أي finissons finissez finissent نحذف إير آخر الفعل نحذف إير ونضيف إس في البرونون je الضمير le pronom je و إس في tu و إت في il و elle و إسون في nous و إسي في vous و اس في il و elle. إذن سأعود إلى الدرس. إذن هنا في il أضفنا it aujourd'hui il finit le travail اليوم هو finit il finit ينهي finit ينهي le travail العمل. لاحظتم أن هنا استعملت une وهنا استعملت le لكي تعرفوا أننا يمكن أن نركب الجمل بأسماء نكرة أو بأسماء معرفة. وهنا استعملت التفاحة لم أقل التفاحة لم أستعمل ال أداة التعريف. وهنا استعملت ال لأن هنا une عندما يكون الاسم مسبوق بune يصبح نكرة لا نضيف ال. وفي لو travail هو معرف لذلك أضفنا العمل معروف العمل ولكن التفاحة هي تفاحة من التفاحات غير معروفة. واستعملنا maintenant وaujourd'hui وهي كلمات تعبر عن الحاضر تعبر عن الحاضر. إذن قلنا il finit le travail le أداة معرفة أي
تعرف الاسم، وترافاي اسم معرف. il finit le travail. يعني يمكنكم أن تقول aujourd'hui je finis le travail. aujourd'hui je finis le travail. اليوم أنا أنهي العمل. aujourd'hui je finis le travail. tu finis le travail. أيضا أنت تنهي العمل. nous finissons le travail. أنهينا العمل. vous finissez سأستعمل مثلا vous في الجملة القادمة. سأستعمل le pronom vous. سأمر إلى الجملة الثانية. مثلا سأستعمل grandir يكبر. grandir. chaque jour vous grandissez. chaque jour vous grandissez. أي استعملنا le pronom vous واستعملنا الفعل grandissez ولم نستعمل الاسم. لم نستعمل le nom. هنا chaque jour وهو شيء يتكرر، ولذلك فإننا نقوم بتصريف الفعل إلى الحاضر. grandir يكبر. إذا عندما أردنا أن نقوم بتصريفها إلى vous نحذف er ونضيف i 2s ez كما هو في الدرس السابق. هنا في vous نحذف er ونضيف i 2s ez. إذا طبقنا القاعدة هنا وحذفنا er وأضفنا i 2s ez. وإذا قلنا مثلا chaque jour je grandis نضيف es فقط es. نقول chaque jour je grandis. إذا er نحذف er هنا ونضيف es. وفي tu نضيف es. وفي il نضيف it. وهكذا دواليك. إذا سأقوم بترجمة الجملة التي كتبتها. chaque jour كل يوم vous grandissez. أنتم vous الضمير أنتم le pronom vous يعني أنتم. grandissez تكبرون. أنتم تكبرون. chaque jour vous grandissez كل يوم أنتم تكبرون. إذن هنا chaque كل jour يوم يعني شيء يتكرر، ولذلك استعملنا الحاضر. قمنا بتصريف الفعل إلى الحاضر. ويمكن أيضا أن نقول chaque matin. سأستعمل chaque matin أو chaque semaine. الآن سأستعمل le verbe monter يصعد. monter يصعد. chaque matin tu montes les escaliers. monter هل هو فعل المجموعة الأولى أو المجموعة الثانية؟ اكتب في التعليق فقط المجموعة الأولى أو المجموعة الثانية أو واحد أو اثنين. monter هل هو فعل المجموعة الأولى أو فعل المجموعة الثانية؟ اكتب هذا في التعليق. chaque matin tu montes حذفنا er وأضفنا es. tu montes chaque تعني كل. matin تعني صباح. matin صباح. jour يوم. soir مساء. le soir مساء. tu montes tu أنت. monte تصعد. monte تصعد
les escaliers الدرج les escaliers الدرج chaque matin tu montes les escaliers كل صباح أنت تصعد الدرج tu c'est un pronom monte c'est la conjugaison du verbe monter au présent سأجيبكم الآن ضعوا pause واكتبوا في التعليق هل الفعل مونتي فعل المجموعة الأولى أو الثانية. أنا الآن سأجيب مونتي هو فعل المجموعة الأولى لأنه ينتهي ب ER. قلنا في الدرس أن الأفعال التي تنتهي ب ER كلها تنتمي إلى المجموعة الثانية sauf أو باستثناء sauf تعني باستثناء aller الفعل aller وهو ينتمي إلى المجموعة الثالثة. إذن les escaliers الدرج les escaliers الدرج هنا les هي أداة تعريف وتستعمل للجمع وإسكاليي c'est un nom déterminé أي اسم معرف لأننا استعملنا les هو اسم معرف لأننا استعملنا les. إذا استعملنا le ولا ولي فإنه يصبح الاسم معرف. قلنا chaque matin tu montes les escaliers كل صباح أنت تصعد الدرج. إذن الفعل monter هو يصعد. إذن ركبنا الجملة من tu pronom monte فعل les escaliers c'est un nom اسم monte verbe le verbe monter المصدر l'infinitif هو monter المصدر أو l'infinitif مصدر الفعل monte هو monter tu هو c'est un pronom personnel أنت هو ضمير شخصي. الآن سأمر إلى الآن أستعمل قبل الفعل شيء أو قبل البرونون بيرسونيل. مثلا choisir يختار il choisit un jeu tranquille il choisit un jeu tranquille il هو choisit يختار un jeu لعبة tranquille هادئة. هنا il ضمير شخصي un pronom personnel choisit هو تصريف الفعل choisir au présent c'est la conjugaison du verbe choisir au présent. نحذف er في il ونضيف it. un jeu c'est un nom commun أي اسم نكرة لأن استعملنا un ولم نستعمل le. لو استعملنا le فهو اسم معرف c'est un nom déterminé. وهذا كله يوجد أذكر لمن التحق بنا مؤخرا هذه الدروس التي أنا بصدد ذكرها فهي توجد في الرابط الموجود في خانة الوصف أو في خانة الدردشة هو رابط لتصل إلى الفيديوهات التي سبق وذكرتها. ويمكنكم أيضا فقط الضغط على إي محاط بدائرة في أعلى الفيديو على الجهة اليسرى يظهر لكم إي محاط بدائرة في أعلى الفيديو على الجهة اليسرى توجد فيه قائمة بجميع الفيديوهات التي حملتها لهذا البرنامج أي برنامج تعلم اللغة الفرنسية لمدة 3 أشهر. برنامج تعلم اللغة الفرنسية لمدة 3 أشهر. il هو choisit يختار tranquille هادئة. إذن il choisit un jeu tranquille هو يختار لعبة هادئة. ولكن إذا قلنا je choisis سنحذف er
ونضيف IS. IS. Je choisis un jeu tranquille. أنا أختار لعبة هادئة. Je choisis un jeu tranquille. أنا أختار لعبة هادئة. إذن كل ما ذكرته في هذا الدرس أي تركيب الجمل باستعمال الضمائر الشخصية والأفعال والأسماء هو يوجد في الدروس السابقة. استعملنا manger وجو وune pomme أي ضمير شخصي وفعل واسم نكرة un nom déterminé. Une pomme. Mange à l'infinitif est manger. مصدر mange هي manger وهو فعل المجموعة الأولى لأنه ينتهي بER. وجه ضمير شخصي c'est un pronom personnel. finir هو ينتمي إلى المجموعة الثانية أي il pronom fini فعل ولو travail اسم. وكذلك استعملت vous grandissez الفعل والضمير ولم أستعمل الاسم. وفي monter يصعد tu montes les escaliers. monte مصدره هو monter. l'infinitif est monter. و tu c'est un pronom personnel. les escaliers c'est un nom. nom déterminé. choisi هو المصدر هو choisir. واستعملت il. choisi فعل. un jeu c'est un nom commun. لأننا استعملنا un. لم نقل اللعبة بل قلنا لعبة. les escaliers قلنا الدرج. استعملنا الدرج وهي أداة تعريف لي. وأن هي أداة نكرة غير معرفة. شكرا لكم مشاهدينا الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو إلى الأخير. ومن تابع هذا الفيديو إلى الأخير فليكتب tranquille أو هادئة. ولمن أراد مشاهدة الفيديوهات السابقة للمراجعة أو من سيشاهدها المرة الأولى ليستفيد من القواعد فيكفيه النزول إلى أسفل الفيديو ليجد رابط في التعليق أو في خانة الدردشة أو في خانة الوصف الرابط. أو فليضغط الآن على المجموعة الأولى وسيجد فيها جميع فيديوهات الدروس وهي على الجهة اليمنى في الأعلى. الآن تظهر لك على الشاشة. وأيضا يمكنكم مشاهدينا الكرام الضغط على علامة E أو حرف E محاط بدائرة في الجهة اليسرى في الدرس بكامله. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام على تعليقاتكم البناءة والرائعة. وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم. وشكرا لكم.